يا رنا، يا رنا ارجوكي صدقيني. صدقك؟ ايوه. جاييني بكذبة هند جبال، بدك يعني صدقك؟ لك مو خجل حالك عم تحكي هالكلمة؟ ما انت عارفه اني كنت متجوز قبليكي، ما كدبتش عليكي يعني. بعرف انك كنت متجوز بس ما بعرف انه عندك بنتين. ودي تفرق معاكي في ايه؟ تفرق كثير يا استاذ، تفرق انك طلعت واحد كذاب. لك هدول اطفال، اطفال كانوا بحاجتك اكثر مني انا. كيف سمحت لي اني اظلمهم؟ كيف سمحت لي اني اظلمهم واحرمهم من ابوهم؟ كيف؟ لا وانا كنت فكرة حالي متجوزة اصدق واحد بالعالم، طلعت اكذب واحد بالكون. ما تهدي بقى بقول لك. ما بدي اهدى، ما بدي اهدى، ما بدي اسمعك ولا بدي اشوفك. اطلع برا. نعم يا اختي، اطلع برا احسن ما اطلع انا بنصاص الليالي. ها يا رنا ارجوكي افهميني. اطلع لبرا عم لك، اطلع، اطلع لبرا، برا. كذاب، اناني، غشاش. على فكرة أنا خبيت عنك عشان أنا بحبك، مش عشان أي حاجة تانية. لك اطلع لبرا.